شكلها جميل جدا وسهل في اللبس وشيك جدا. كمان لو عايزة اعملها كولا، ده برضو شكلها من الخلف، لو عايزة اعملها كولا هركب زرارين بس، يعني هعمل زرارين، هقفل زرارين بس. ادي شكل الكولا، هعملها بالطريقة دي وبعدين هقفل زرارين بس منها. ده لو عايزاها كولا صغيرة، انما لو كولا كبيرة هعمل زرار واحد بس. ده كده شكل الكولا زي الكل ريفيرا او الكل شيل، زي الكل شيل. عايزة اعملها كولا واسعة شوية، هعمل هقفل زرار واحد بس، الزرار الاخير ده، هتبقى كولا واسعة شوية. شكلها جميل جدا وسهل في اللبس وشيك جدا. كمان لو عايزة اعملها كولا، ده برضو شكلها من الخلف، لو عايزة اعملها كولا هركب زرارين بس، يعني هعمل زرارين، هقفل زرارين بس. ادي شكل الكولا، هعملها بالطريقة دي وبعدين هقفل زرارين بس منها. ده لو عايزاها كولا صغيرة، انما لو كولا كبيرة هعمل زرار واحد بس. ده كده شكل الكولا زي الكل ريفيرا او الكل شيل، زي الكل شيل. عايزة اعملها كولا واسعة شوية، هعمل هقفل زرار واحد بس، الزرار الاخير ده، هتبقى كولا واسعة شوية.